وسهلا. يلا بخاطرك. الله معك، مع السلامة. الله يسلمك. لك أهلين. كيفك؟ منيحة. كنت عند الأستاذ عمر؟ ايه. كيفه؟ منيح، ماشي حاله. عم تجي لهون كتير؟ يعني مو زيادة، هلا كل ما صح لي هيك مر بالحارة بشوفه، بطمن عليه، بشوف إذا لازمه شيء. هلا أنا عطيتك رقمي المرة الماضية مو؟ لا. طيب خده، إذا بدك. 099 16 تمام. تمام. ابقى حاكيني. كمان إذا بدك. على فكرة بدي. في شيء أخي؟ كأني شايفك قبل هالمرة. لا مالك شايفني قبل هلا، وخليك بدربك إذا بتريد. صاحبة هالصورة بتعرفيها شيء؟ وقف على اليمين ولا؟ نزلني هون. قليل الأدب.